السلام عليكم ورودي ومرحبا بكم معايا في شيوه من شيوات فاطمه. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الكيك الاسفنجي بالشوكولا جينواز غولي او شوكولا اللي غادي نحتاجو فيه المكونات التاليه. عندي هنايا 3 ديال البيضات، وعندي 100 غرام ديال سكر سنيده اللي غادي نخدمهم مزيان بالطراب بشويه بشويه. كنقسمو على واحد خليط متجانس. شوفوا معايا، من بعد ما مزجت 3 البيضات و100 غرام ديال سكر سنيده، هذا هو الخليط اللي كنحصل عليه. ملي كيولي الخليط تاعنا على هذا الشكل يعني نحبسو تطراب. دابا غادي ندوز باش نكمل لكم المكونات تاع هذا الجينواز. عندي هنايا القليل من الخل الابيض، شويه نص معلقه صغيره. عندي هنايا 7 غرام ديال بودر ديال الكاكاو اللي غادي نغربلو كذا. وعندي هنايا الربع ديال خميره كيميائيه بيكن باودر، وعندي هنايا 100 غرام ديال الدقيق. غادي نخلط هذه الخميره الكيميائيه مع الدقيق، وغادي نبقى نغربل شويه بشويه الخليط ديالي كيف ما كتشوفوا. نغربلو على هذا الشكل هكذا، ونضيف القليل من الملح، راس معلقه ديال الملحه. ودابا نجمع هاد المكونات كامله كيف ما كتشوفوا معايا. كنأكد لكم بان الجينواز كتجي ناجحه بزاف. المهم هو نتبعوا الخطوات هكذا غتجي لينا مزيانه. نسجلوا لي المكونات كامله. كنجيب واحد السباتول كنجمع الجوانب مزيان، وفي هذه الاثناء انا راني شعلت على الفران باش يسخن. ملي بديت كنحضر في الجينواز ديالي، هنا عندي طاوه غطيتها بابي سولفيغيزي ودهنتها بالزبده باش نضمن بان الجينواز ديالي ما غاديش تلصق ليا في الطاوه. كنكب الخليط ديالي على هذا الشكل. كنسرح الخليط بهذه الطريقه حتى الشكل. نقدروا نستعملوا بظهر ملعقه باش نضمن بان الخليط ديالي تسرح على الجوانب كلها. دابا من بعد ما سرحت الخليط في الطاوه غادي نديرو يطيب في الفران اللي قلت لكم راني درتو سخن من قبل. الجينواز كتطلب في المده تاع الطياب ديالها 10 دقائق، وكنجربوا بواحد الكيغدون نخشيوه في الوسط تاع الخليط تاع الحلوه ديالنا الجينواز ديالنا، نشوفوه الا طاب كنزولوها بسرعه. هي ما كتبغيش طياب بزاف باش ما تجيش لينا ناشفه. معايا هذا هو الكيك ديالي، خليته شويه تاخد لا فورم ديالو. دابا غادي ناخذ
كريمه الزبده ديالي كيف ما كتشوفوا. كنبسطها كلها على هنا على جينواز ديالي حتى كتولي عندي طبقه وحده. معايا انا بسطت الكريمه ديالي على الجينواز. دابا غادي نحاول نديرو ليها بشويه بشويه كيف ما كتشوفوا. نحاول غير بشويه بشويه نديرو ليها. كنأكد لكم ان هذا الكيك كيجي رائع، وخاصه ملي كنسقيوه مكيجيناش ناشف، يجي رائع. دابا النتيجه النهائيه كنحصلوا عليها كما كتشوفوا. دابا غادي نجيب واحد الطاوه كيف ما كتشوفوا، غادي نحط على 2 كيسان، وغادي ناخذ الغولي ديالي وغادي نحطو الفوق. بلا ما تبلاش، بغيت نحطها في الكيسان ولكن باش نخدم الكاناش ديالي كان من الاحسن هكذا، لاني سقيت الجينواز مزيان وجات هشيشه بزاف، خفت نديرها على الكيسان وتهرس ولا شي حاجه. اللهم نخليها هكذا متاكده منها مزيان. دابا غادي ناخذ الكاناش ديالي وشوكولا اللي قاديت، وغادي نبقى نضيف من الفوق بحال هذا الشكل حتى نغطي الرولي ديالي كله كما كتشوف. دابا غادي نحاول نغطي الرولي ديالي كله بالشوكولا. كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي اللي كنحصلوا عليه ديال الغولي ديالنا والشوكولا كما كتشوفوا. بين ما برد ليا تقريبا ساعه درتو في الثلاجه يبرد، غادي نحاول نقطع لكم واحد المورسو باش تشوفوا الشكل تاعو كي كيجي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. كيجي رائع، كنتمنى تجربوه. نوريكم، كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا جيم لاباج ديالي وتبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم وتابوناو عندي في لاباج ديالي، وهكذا يوصلكم اي جديد. وشكرا.